السلام عليكم. انا فايتي اليوم جيت la cité صباح، bâtiment هنا تاع cité صباح اللي يعرفها، وهنايا مدرسة طارق بن زياد اللي قرينا فيها. وهنا cité صباح، هذه مدرسة طارق بن زياد الابتدائية. حنا قرينا هنا 6 سنين وهنا ربحنا ال sixième. سبحان الله ما زلت قايمة أكثر من عدة سنوات. الطريق هذه دائما فارغة منه، دائما فارغة هذا الطريق، طريق معسكر. هذه اسمها quartier، هذه اسمها شارع معسكر. هذه الطريق هذه معروفة بالدجاج، الدجاج المشوي. اللي يبغى ياكل دجاج مشوي او déjà هذا خونا هنا يبيع الدجاج. غادي نقطعو خافو شوية. هذا الطريق كامل فيها غير حوانيت تاع الدجاج، دجاج شباب. ها. كاين دجاج على الفحم كيما كاين هذا ال restaurant هذا هنا عندنا المردوم. شوف المردوم، هما يسموه هنا المردوم، يعني اللحم يطيبوه في يطيبوه كيما نقولوا، يديروا تحت الارض، تحت الارض ويطيبوه، يسموه المردوم، يعني لحم طازج. ايوا هنا رانا في طريق معسكر، ومنا غندخلوا سيدي ياسين. شوفوا هاد ال château شحال شباب هذا ان شاء الله.